تألق قلبي طفلة عربية تنعم في الدباج والحلي والحلل، لها مقلة لو أنها نظرت بها إلى راهب قد صام لله وابتهل، لأصبح مفتونا مغنا بحبها كأن لم يصل لله يوما ولم يصل. ألا رب يوم قد لهوت بزلها إذا ما أبوها ليلة غاب أو غفل، فقالت لأتراب لها قد رميته فكيف بي إن مات أو كيف يحتبل. أيخفى لنا إن كان في الليل دفنه فكنا، وهل يخفى الهلال إذا أفل. قتلت الفتى الكندية والشاعر الذي تدانت له الأشعار طرا فيا لعل، لما تقتل المشهورة والفارس الذي يفلق هامات الرجال بلا وجل. ألا يا بني كندية اقتلوا بابن عمكم وإلا فما أنتم قبيل ولا خول. قتيل بوادي الحب من غير قاتل ولا ميت يعزى هناك ولا زمل. فتلك التي هام الفؤاد بحبها مهفهفة بيضاء درية القبل. ولي ولها في الناس قول وسمعة، ولي ولها في كل ناحية مثل، كأن على أسنانها بعد هجعة سفرجل أو تفاح في القند والعسل. رداح سموط الحجل تمشي تبخترا وصراخة الحجلين يصرخن في زجل. غموض عضود الحجل لو أنها مشت به عند باب السبسبين لانفصل. فهيه وهيه ثم هيه وهيه وهيه من لي من الدنيا من الناس بالجمل. ألا لا ألا إلا لآل إن لابس، ولا لا ألا إلا لآل إن من رخل. وكم كم وكم كم ثم كم كم وكم وكم قطعت الفيافي والمهامة لم أمل. وكاف وكف كاف وكف بكفها، وكاف كفوف الودق من كفها انهمل. ولو ولو لو ولو لو ثم لو لو ولو لو دنا دار سلمى كنت أول من وصل. وعن عن وعن عن ثم عن عن وعن وعن أسائل عنها كل من صار وارتحل. وفي وفي في في ثم في في وفي في وفي في وفي وجنتي سلمى أقبل لم أمل. وسل سل وسل سل ثم سل سل وسل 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 دار سلمى والربوع فكم أسل. وشنصل وشنصل ثم شنصل وشنصل على حاجبي سلمى يزين مع المقل. حجازية العينين مكية الحشا عراقية الأطراف رومية الكفل. تهامية الأبدان عبسية اللمى خزاعية الأسنان درية القبل. وقلت لها أي القبائل تنسبي لعلي بين الناس في الشعر كي أسل. فقالت أنا كندية عربية، فقلت لا حاشا وكلا وهل وبل. فقالت أنا رومية عجمية، فقلت لها ورخيز ببخوشة من كزل. فلما تلاقينا وجدت بنانها مخضبة تحكي الشواعل بالشعل. ولعبتها الشطرنج خيل ترادفت ورخ عليها دار بالشاه بالعجل. فقالت وما هذا شطارة لاعب، ولكن قتل الشاه بالفيل هو الأجل. فناصبتها منصوبة بالفيل عاجل من اثنين في تسع بسرع فلم أمل. وقد كان لعبي كل دستة بقبلة أقبل صغرا كالهلال إذا أفل. فقبلتها تسعا وتسعين قبلة وواحدة أيضا
وكنت على عجل وعانقتها وعانقتها حتى تقطع عبدها وحتى فصوص الطوق من جيدها انفصل، كأن فصوص الطوق لما تناصرت ضياء مصابيح تطايرن عن شعل. وآخر قولي مثل ما قلت أولا لمن طلل بين الجدية والجبل. تعلق قلبي طفلة عربية تنعم في الدباج والحلي والحلل، لها مقلة لو أنها نظرت بها إلى راهب قد صام لله وابتهل، لأصبح مفتونا مغنا بحبها كأن لم يصل لله يوما ولم يصل. ألا رب يوم قد لهوت بزلها إذا ما أبوها ليلة غاب أو غفل، فقالت لأتراب لها قد رميته فكيف بي إن مات أو كيف يقتبل. أيخفى لنا إن كان في الليل دفنه؟ فقلنا وهل يخفى الهلال إذا أفل؟ قتلت الفتى الكندية والشاعر الذي تدانت له الأشعار طرًا، فيا لعن لما تقتل المشهورة والفارس الذي يفلق هامات الرجال بلا وجل. ألا يا بني كندية اقتلوا بابن عمكم وإلا فما أنتم قبيل ولا خول، قتيل بواد الحب من غير قاتل ولا ميت يعزى هناك ولا زمن. فتلك التي هام الفؤاد بحبها مهفهفة بيضاء درية القبل، ولي ولها في الناس قول وسمعة، ولي ولها في كل ناحية مثل، كأن على أسنانها بعد هجعة سفرجلا أو تفاح في القند والعسل. رداح سموت الحجل تمشي تبخترا وصراخة الحجلين يصرخن في زجل. غموض أطود الحجل لو أنها مشت به عند باب السبين لانفصل. فهيهي وهيهي ثم هيهي وهيهي وهيهي من لي من الدنيا من الناس بالجمل. ألا لا ألا إلا لآل إلا بسن، ولا لا ألا إلا لآل إلا رخن. وكم كم وكم كم ثم كم كم وكم وكم قطعت الفياف والمهامة لم أمن. وكاف وكف كاف وكف بكفها وكاف كفوف الودق من كفها انهمن. ولو ثم لو ولو دنا دار سلمى كنت أول من وصل. وعن ثم عن وعن أسائل عنها كل من صار وارتخل. وفي ثم فيفي وفي وجنتي سلمى أقبل لم أمل. وسلسل ثم سلسل وسل وصل دار سلمى والربوع فكم أسل. وشنصل ثم شنصل وشنصلم على حاجبي سلمى يزين مع المقل. حجازية العينين مكية الحشا عراقية الأطراف رومية الكفن تهامية الأبدان عبسية اللمى خزاعية الأسنان ذرية القبل. وقلت لها أي القبائل تنسبي لعلي بين الناس في الشعر كي أسن، فقالت أنا كندية عربية. فقلت لا حاجة
عاش وكلا وهل وبل فقالت أنا رومية عجمية فقلت لها ورخيص ببخوشة من خزل فلما تلاقينا وجدت بنانها مخطبة تحكي الشواعل بالشعل ولعبتها الشطرنج خيل ترادفت ورف عليها دار بالشاه بالعجم فقالت وما هذا شطارة لاعب ولكن قتل الشاه بالفيل هو الأجل فناصبتها منصوبة بالفيل عاجل من سنين في تسع بسرع فلم أمل وقد كان لعبي كل دستة بكهلة أقبل صغرا كالهلال إذا أفل فقبلتها 99 كبلة وواحدة أيضا وكنت على عجل وعانقتها حتى تقطع عدها وحتى فصوص الطوق من جيدها انفصل كأن فصوص الطوق لما تناصرت ضياء مصابيح تطايرنا عن شعل وآخر قولي مثل ما كنت أولا لمن طل بين الجدية والجبل.